إيه عندها 600 متر هنا، 200 متر دايرها سكنه و400 دايرها الخضار. يعرفوا الضالة عند ولا ضالة لا والو. شوف هنا ولادهم يلعبوا. يا ماما على سيد احمد اماره ما بغاش يهود للبلاد برزقه في البلاد. طاهر ولد الكوشي، مصطفى ايس، بزاف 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 راهم عايشين هنا الحمد لله. الحمد لله راهم عايشين عند كل عيشه كي دايرة وراهم عايشين. والصلاة بذكر الله والصلاة والزكاة ويزوروا المرضى. محمد أستاذ، أمين غريسي، راهم يعرفوا نيويورك زنقة بزنقة des taxieurs والحمد لله كالين شاربين لابسين ويعبدوا ربي والحمد لله. فلاكم ها تعلموها بنين عمي. إليكم هذا البلاغ، إليكم هاد. كانت عندنا بلاد واحدة شابة في الجزائر، شكون هي؟ وهران. بقاتش وهران، خليتوش وهران، بهدلتوا هذه وهران. واحد من القعدة تلاقيت به في وهران قال لي صاحبي ويتسكن، لا يسكن في سيك بيزيكاش حمان عندكم. يا كان نمشي نسكن حدا بالزوجين نسابنا تاع واحد القعدة. قال لي واه شداتي تم، شداتك لا شداتك راه في 3 شهور لقيتك انا تم، غير دخلت الوهران ما سيت تبالانسي. يا وهران كي بهدلتوها يا وهران. هما كي كنتي شابه وتزاهي الخاطر كذا من البطل ولدتي غير الرقبة والشاطر. اليوم علاش تبهدلتي عاد شنك طايح وباير؟ الكافي كاع اللي جاك زاير حنيتي عليه بالرزق والمال قناطر. ولد بلاد فيه سمحتي كيما تيك et cetera l'alcool ومبادا تحت القناطر. علاه يا وهرن علاه تبهدلتي يا وهرن يا وهرن، علاه يا اما وهرن وجارتي وهرن وجارتي وهرن علاه. الله يرحم الفم اللي قال هذا على الهواري بالجنات خويا، ونبلغ لك السلام. يوسف قرناطي راه يقول، يوسف قرناطي راه يقول وهرن بهدلو وهرن كون ما صدمولهاش المقالط لو كان راه اكثر من هاك، اكثر من هاك. رب العالمين قيلونا ما قيلونا.